والله اخويا شو اسولف لك، يعني هي يعني بعد بطولة مبيوعة وطوهم اياه. شلون يعني مبيوعة؟ مثلا غسالة هي غير لعبة انتهت 3-3 وبالجزاءات خسرتوا، وشلون يعني مبيوعة؟ ممكن تصرح لنا بالله بعد خالك؟ لا كانت لا تصير عليه لوتي بعد خالك وتبيع كلاوات عليه وهاي السوالف، يعني الجزاءات هي حظ وكل من حظه واحنا خسرنا بيها، بس اقول لك يعني انت شوف التحكيم شلون وياهم. زين، بعيدا عن التحكيم والحظ، انتم شنو هم قصرتوا؟ مثلا اكو قصور بلوعبكم؟ صار وياكم شيء؟ يعني ما معقولة، انتم شوي اقوى. احنا اقوى منتهي من عتها. انت والله اليوم سوالفك مدري شنو، بس اقول لك حظ وخسرنا، وانت يعني شفت لواعيبنا صاباهم هذا مال الطليان مدري مال هوايش، هم يعني عندك جيرو هذا راسه تقول قلابي، دخلناه الدقيقة 40 راسه قام يوقع، الدنبلي هناك واقف فاصل عند النت مدري شنهي، ودفاعني ماكو هم مدري ماله، فاران كل ساعة وطايح تعليه. يعني ما انا عبالي اخوي ابو بنزيما عبالي يجي وياني، قلت عادي هدفنا كلش وشنهي وما ادري شوية ما ادري شو هم مبيوع احنا من جماعتنا. وهي بعد قلت لك بطولة مبيوعة، وبس انا حبيت احنا يعني اريد اقول احنا نستاهل اكثر من الارجنتين، واريد القي شعر لكم. اقول اخذها الماء سهر بالركن تالي الليل، اخذها الماء قشط خده بتراجيها، وسلامتكم.